ما تصل سن 20 ولهذا التخطيط الدامي من الفرعون الإسلامي كل هذا التخطيط الدامي من الفرعون الإسلامي ليش الغضب تدري السبب يا علي اللي قال يهجر عن النبي شيخ وعدي من أخوه يم بابك موقف إله من عنده صدرت فتوى يا بالحسن صرح وين يا بالحسن صرح وين هالكلمة بيها القسوة عصرها حد قاطع النفس والنفس يطلع قوة ما هبوها البنت الجنة هاي الولية عندهم سنة ما هبوها البنت الجنة هاي الولية عندهم سنة هرجة وصخب تدري السبب يا علي يا علي جبت لهم ناصر يا علي